المهم هذا كسكسو داري، وكسكسو داري عمرو ما يخطى داري. كسكسو داري مفخرة مغربية، وهذه بشهادة الأجانب. أنا عاشرت الأجانب، عرفتوا كيفاش يديروا على المنتوجات المغربية. الحمد لله المنتوجات المغربية ديالنا عمرو ما حشموا بينا. وماشي ماشي غير كسكسو داري، المنتوجات المغربية كاملة اللي كتدخل لاوروبا مفخرة للمغاربه. انا بعدا ما نقدرش نتخلى على منتوجات بلادي. الحمد لله فين ما نشوف شي منتوج مغربي نشجع المنتوجات ديال بلادي. وبالنسبة لكسكسو داري، الشركة مغربية وطنية خالصة 100% منذ 1995. الشركة كبرات وبدات في التصدير للعالم، وهذا الشيء كامل مفخرة للمغاربه. خاصنا ديما نطلعوا بمنتجات بلادنا. ما يمكنش نتلاقى شي كسكسو بحال كسكسو داري. انا جربت بزاف ديال الانواع، بزاف ديال les marques اللي جربتهم، ما يمكنش اختي نتلاقى بحال كسكسو داري، هو اللي ما يخطانيش. la marque داري في الشعريه، في البلبوله، ما صراحة ما نلقاش بحاله.